أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الفتاح العليم القاسط الباسط الغافر الرافع المعز المرسل السميع البصير الحكم العديد البصير الخالق العتيد المحسن المعيد المحسن المبدي الحي القيوم القاسط الباسط الغافر الصمد عديد المصور